يا سيدي يا رسول الله، خذ بيدي، ما لي سواك ولا آوي إلى أحد، فأنت نور الهدى في كل كائنة، وأنت سر الندى يا خير معتمد، وأنت حقا غياث الخلق أجمعهم، وأنت هادي الورى لله ذي السند. يا من يقوم مقام الحمد منفردا للواحد الفرد لم يولد ولم يلد، يا من تفجرت الأنهار نابعة من أصبعيه فأروى الجيش بالمدد. إني إذا مسني ضيم يروعني أقول يا سيد السادات يا سندي، كن لي شفيعا إلى الرحمن من زلل، وامنن علي بما لا كان في خلدي، واعطف علي بعفو منك يشملني، فإنني عنك يا مولاي لم أحد.